شو اسمك؟ المهوال مصطفى الذيب. الذيب والنعم. الله سولف. صديق اللي عزمته وقال لي قوز تجيب. صديق اللي عزمته وقال لي قوز تجيب. يا وسف حمام حسبته بين ذيب. ذيب. عزمنا على الفلافل. عزمنا على الفلافل ما طلب تشريب. وها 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 حاسب بس بثلاثة وانا محاسب له ب20. وحاسب بس بثلاثة وانا محاسب له ب20. زين مصطفى، هو الذيب لو الذيبة؟ لا هو الذيب. ايش مدريك هو ذيب مو ذيبه؟ مو انا مصطفى الذيب. ها، والذيب يعرف الذيب. زين، هو قلت لي عزمك على شنو؟ على الفلافل. على الفلافل. وانت ذيب وهو ذيب. وينك وذيب ياكل فلافل؟ سامعين هاي ذيب ياكل فلافل؟ وسامع انت ذيب ياكل فلافل عمي؟ هاي استعارة استاذ. استعارة شنو؟ خذ راحتك حبيبي، خذ راحتك. ذيب ياكل فلافل مو صحيح. ليش بيه هو الذيب؟ مو الذيب نباتي. الذيب نباتي وياكل. شلون كان قايل لك جيب لي قوزي؟ مو قال لك؟ قال لي قوزي تجيب، كان نباتي وياكل قوزي. انت لو حظ وبخت تحكي، لو نحكي حظ وبخت لو لا نحكي عمي، مو هيجي؟ اما هاي حكايتك يلا عبرنا لك اياها. شنو هم قلت لي؟ قلت لي انت حاسبت له ب20، هو بيش حاسب؟ انا حاسبت بثلاثة. انت حاسبت ب20. انا حسبته ب20. وهو بثلاثة حاسب. بثلاثة. انت ايش اكلت؟ لفه فلافل؟ انا وحده اكلت. وهو وحده. لفتين فلافل. وينك ولفتين فلافل ب 3000؟ شايفين عمي 3000 لفتين. مو شربنا شايات. حتى لو شربت شايات ما يوصلون 3000، ربع بربع. اي خذ راحتك عمي. تبو مطعم انت؟ خذ راحتك، تفضل. هو لو واحد يحكي حظه بخت، لو لا يحكي، ما يحكي، ما يصير يعني. السلام عليكم.